صور من يمك، صور من يمك. والله غير. بالدلوعه مال خلال هو والمبارك. لا ليه؟ خلص منه، هذا مرض. موبايل فقط. شلون هذا اللي شوي، هذا اللي بس من ورا. هذا يفيدك الحليم هذا؟ ها؟ الحليم هذا يفيدك؟ والله ومنت محلفني شيله للصره. هذا اذا بطل يخرب، اذا ظل يبلع بهالاسباب القليونيه القلونه يظل حلو، يظل حلو ترى، بس من بطل يملح مثل وجه يعني انا سلوى. اقول لك انا اكون بطلي ما زين احد يخليني من. لا تبطل اخوي، اوصيك لا تبطل. لا شلون ابطل؟ ضرب عيش هذا. جاني ذاك اليوم واحد، انا ببغداد بشقه، جاي اشرب روت من هذا الريد، لا روت ما ادري شو اسمه، قام يشرب وياي بحلو هالوليد بس كبره بالسترة متروس، يعني عبالي مصارع اول كان لو من هذول يلعبون جباس. والله شربنا، قال ما تقوم تحسن سمعتي. شنو احسن سمعتك انت؟ ما شاء الله سمعتك حسنه، هي حسنه. قال قوم لط عمك، عمي ما تروح اقوم انا وياك هذا لطك. اذا ما طولت الى غير حديد وصل بي وصله خذتني. اقول لك تورجتني العافية، ما زال درومتك حار. هذا الدخيل؟ دخيل؟ لا الله عليك. ادخن باسمي المشروب. هذا ما كنت ما اشرب هسه، انا لون تصير ما ادري، ما اقدر والله. ليه؟ هذا ترقص ويانا منين؟ ترقص ويانا. وين الولد من بغداد؟ من لا من الرمادي، من الرمادي. من الرمادي. طلاب. طلاب لازم بالموصل. ايوه الموصل شو ما تجي عليها؟ شو الدنيا؟ ليش؟ فيها حكومة الموصل فاشلة. بعيدة. تعال عندنا شقة وهاي ومشروب وبلاش. طالبات كلها من كركوك. مر لك ورا العيد. وين؟ نجيبك ويانا. روح ويانا. عاد ايش قد يخابروني الطلاب من الموصل، بس تعال ما. روح هاي شقة. الله حيهم، يلا انتهت المدة مالتكم. خلصت فلوسنا. لا والله. كان بالك ما بالك.